سأنتظر من؟ وودي نقار الخشب. القلم أقوى من السيف. علي الاختباء. وودي، افتح هذا الباب كي أقضي عليك. جرب هذا. شكرا. لم أتوقع حدوث هذا تقريبا. قاطع. حسناً، النهاية. أيها الصغير، أين زجاجة المياه خاصتي؟ باز عزيزي، أحب أنك من يصمم أعمالك هذه. وكذلك معالجي الخاص. وودي، كنت أفكر ماذا لو لمرة أقدر أن أفوز في نهاية الحلقة. أنا أفهم تماما ما تعنيه صديقي، لكن الأمر عائد للجمهور. إنهم يحبون رؤية البطل الوسيم يفوز. كلام. يا أصدقاء، قسم الدعاية يطلب صورة لكم أنتم الثلاثة. أجل لا مشكلة. بالتأكيد. احرص على التقاط جانب الوسيم. من أخادع؟ كلا جانبي وسيمان. جيد، ابتسموا. ابتسامة. شكراً جزيلاً لكم. حسناً، أراكما في الغد. هذا الطائر يحتاج علاجاً من ذات دوائه. لطالما أردت أن أقوم بالإخراج. ستصبح الأمور ممتعة الآن لهذا المغرور ذي الشعر الأحمر. الجميع يظن بأنني مجنون. حسناً يا نقار الخشب، ستمثل في مسلسل الكرتون الجديد الحركة مع باز. اخترعت العنوان بنفسي. أنا مجنون. ماذا سأفعل؟ ماذا عنك؟ هاي، أين اختفى كل شيء؟ ما الذي يحصل؟ أيمكن أن تكون حلقة سيرك؟ رائع. ربما كان حلما غريبا فقط. وهو على وشك أن يصبح أغرب. كان علي إحضار زعنف السباحة. لن تأكلني يا سيد قرش. نقار الخشب غير لذيذين كما سمعت. حاولي الهروب من هذا. يا للهول. لدي الأعلى فقط. سأنتظر هدوء العاصفة. اربط حزام الأمان أيها البطل، العاصفة على وشك أن تشتد كثيرا. ماذا الآن؟ أفعى، لابد أن تكون أفعى. إنها أفعى. ما هذا؟ أين أنا؟ ساعدوني! باز، حان وقت حبكة مهمة. هذا كيف استطعت الخروج؟ كان عليك معرفة هذا باز. لا تستطيع مجاراة هذا الطائر. هاي! أعطني ذلك. لا مستحيل، إنه لي. هذه لي مستحيل. أعطني. انظر ماذا فعلت. أنا
إنه ذنبك أنت أيها النجم. كيف سيرسمون الحلقة القادمة؟ ليهم، لن أعمل معك بعد الآن. وأنا أيضا لن أعمل معك أبدا. ماذا؟ انتظر لحظة. إن كنت هنا وأنا هنا، من يقوم برسمنا؟ طقس بارد في الداخل يا عزيزتي. لقد وصلت على الموعد تماما. حسنا، مرحبا بك ويني. تفضلي، الماء بحالة جيدة. أوه شكراً. إذن ماذا حضرت لموعدنا المنتظر؟ بل تقصدين ما الذي لم أحضر. أولا سنبدأ بشيء نتناوله. أبريفو. ثم القليل من الرقص. ثم سننهي موعدنا ببعض الوقت الهادئ. أوه ودي، كل ذلك يبدو رائعاً بالفعل. يا لك من رجل محترم. لكن أولاً أريد أن أنتعش. أجل. ماذا؟ لا. ما كان ذلك؟ لا شيء، فلنأكل هيا. ألم تسمع ذلك؟ عادة توتر. ها هو مرة أخرى. تناولت الكثير من السكر هذا الصباح. هنالك حتماً شخص ما على الباب يا ودي. متأكد أنها الرياح فقط. لم تتصرف هكذا؟ شيلي ويلي، يا للهول، لابد أنك تتجمد. إنه بطريق. البطاريق تحب الطقس البارد. هل علقت في العاصفة؟ أوه يا صغير المسكين، لابد أنك جائع. هاي، هذا مكاني. هل لا تحضر طبقاً آخر؟ رجاءً. كان يجب أن يكون الوقت مخصصاً لنا معاً وليس لثلاثة. هل لا تحضر له طبقاً؟ يا للهول، ولكن إن اختفى الطعام. أو لا تكن فظاً ودي، شيلي ضيفنا. تفضل. لا أصدق هذا، حقاً لا أصدق. انسي الطعام. هيا فلنرقص عزيزتي. ها؟ هذا أنت خفيف بالفعل يا تشيلي. عفواً، اعذراني. هل لي بالمقاطعة؟ عفواً، إنه دوري من بعدك. طبعاً، تفضل. هذا أفضل. أنت ما رأيك أن نسترخي قرب النار؟ حسناً، هذا يكفي. سأقيم لك حماماً. البطاريق تحب المياه، صحيح؟ سأكون مضيافاً الآن. لا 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 لا. يا له من صغير لطيف حقاً. أين كنا الآن؟ أوه لا ودي، إن النار تخبز. لا بأس، سأرمي قطعة خشب بها. كيف تمكنت؟ لا، أنت شرير حقا.
ذهب وودي؟ أوه، لجمع المزيد من الحطب للنار. كم أنه مهتم بذلك. لقد أصبح الطقس بارداً حقاً. أوه، أنت لطيف حقاً. ويني؟ دعيني أدخل. هل سمعت شيئاً؟ أوه تشيلي، أنت الأفضل. لا وقت كالوقت الحاضر. وودرو والتكر يتحدث. وودي، أين كنت؟ إن عيد ميلاد سبلنتر ونوت هيد قد بدأ منذ ساعة. لقد كنت في طريقي إلى الباب عندما اتصلت. جيد، لأن التوأم يتحدثان عن الهدايا التي وعدتهم بها. الهدايا؟ نسيت أن تحضرها صحيح؟ ويني، كيف يمكنك أن تظني بأنني نسيت الشيء؟ وحدة تحكم ألعاب الفيديو الضخمة؟ اسمعي، إنها هنا في حوزتي، مغلفة وجاهزة. أوه رائع، أراك لاحقاً. إن كنت وحدة تحكم ألعاب، أين سأختبئ؟ أو لا. فيو، القطعة الأخيرة. أوه، هاي، هدية ميلاد التوأم ليجو. هذه هدية عيد ميلاد أولاد أخي فيليب وتاسكر. عد إلى هنا مع هديتي. عينات من الجبن. أوه. أيها الطائر المجنون ذو الشعر الأحمر. واو. إذن تريد اللعب في الطعام، أليس كذلك؟ خذ هذا. عينات. مرحبا ويني. وودي، أين أنت؟ سنبدأ بأغنية عيد الميلاد. هناك زحمة سير فقط. عندما أعثر على ذلك مرحبا يا راقصة الباليه الجميلة، هل رأيت ذلك؟ وحدة التحكم خاصتي. مهلا. أيها العصفور الصغير، لن تفلت مني هذه المرة. عينات الجبن. أنت تغضبني كثيراً.
لقد أصبحت وحدة التحكم معي يا نقار الخشب. لا أصدق أنني خسرت وأنا ما فوق معه. ها؟ وحدة تحكم من فضلك. نقدا أو عن طريق بطاقة؟ سآخذ هذه، شكرا لك. يوه. انتباه إلى المتسوقين، متجر بولف مغلق الآن، سنفتح في 10 صباح الغد. انتظر أرجوك. لقد علقنا في الداخل. ما الذي سنفعله طوال الليل؟ أنت جيد. هذا جيد. أنت جيد في هذا والي. انتظر لحظة. ليلة عيد الميلاد. والآن أين سأضع الإكليل؟ يوه، يبدو أن سانتا قادم باكرا. مرحبا والي، ماذا تظن نفسك فاعلا؟ هذا العام سيكون لدي أكبر شجرة ميلاد في الجوار. لكن هذه ليست شجرة ميلاد، إنه منزلي. إذا منزلك سيقضي الميلاد خارج منزلي وهو مغطى بزينة جميلة. لا شيء يمثل عيد الميلاد كرجل ثلج. لم ينتهي الأمر بعد يا نقار الخشب. علي أن أجد مكانا مناسبا. واو. سانتا؟ أوه، هذا العيد أريد حصانا ودراجة ولوحة تزلج وخوذة فضاء، لكن سأقبل بالحصول على كومة ضخمة من النقود. تريد أن تجعل المعركة كبيرة أيها العصفور الصغير؟ سنجعلها كبيرة. علي تعليق هذا قبل أن... ها؟ لا شيء يمثل روح الميلاد كالآلات الثقيلة. انتظروا قليلا. لا أستطيع أن أرى شيئا. أين أنا؟ لا تقلق، هذا الجليد قاس جدا، أترى؟ يبدو أنني كنت مخطئا. عليك أن ترتدي ثيابا سميكة وألا ستمرض. هل يبدو المكان هادئا جدا؟ أكثر من اللزوم. كما اعتاد أن يقول جدي وارلوس، إن لم تنجح في المرة الأولى قم بتفجير شيء ما. أتريد ولاعة؟
هاي والي، فلنتحدث. لقد فات الأوان يا نقار الخشب، لقد فقدت صبري. نتمنى لكم عيد ميلاد سعيدا، نتمنى لكم عيد ميلاد سعيدا، نتمنى لكم عيد ميلاد سعيدا وسنة سعيدة. ميلادا سعيدا وودي، ميلادا سعيدا وولي. هاي، ما الذي نفعله والي؟ إنه وقت عيد الميلاد، وهي فترة السلام للجميع. أجل أنت على حق، لكن ليس لدي شجرة ميلاد حتى الآن. إليك شرف الافتتاح. لا، أنت يا وودي، أنا أصر. معا يا والي. معا يا وودي. ها؟ ليست سيئة، لكن هناك شيء ناقص.